حياكم الله مشاهدينا الكرام، واهلا وسهلا بكم بحلقه جديده من برنامج قواف الشباب. اليوم ويانا اثنين من الشعراء الشباب، الشاعر حيدر الكناني. حيدر الكناني مين حيدر؟ من بغداد. اهلا وسهلا بك. والشاعر الاخر حسن العبادي. حسن العبادي، قبل ما نبدا بالمحور البرامج اريد نسمع من عندكم ومضات. نعم، اسمعك ومضى للحشد. طبعا هو هاي التضحيات مالته، وش ما نقدم له مو من وفي بيه. اقول المنايا انفصله، المناية مفصلة، مقدر علي الليل، قصته يا السواتر كان خليل وخل، من اتنخب علي يستنقم الكلموت، النفس عدهم صعد بس ما قبل ينزل، العفو عما سلف المن تريد تقول، السلف راح الشباب وإلا شبعك ذل، بدما نزق المقابر طق حديقة ياس، ما دافن شباب ورود بيها اشتل. الله الله عليك. حيدوري اقول لا تجي بنية صلح وتمد لديك، لا تجي بنية صلح وتمد لديك، والله ما محتاج لك ترفع لكف، ولا ترد عافي تخليك بهواك، انت غلطتناه ببديرة شرف. الله الله يسلمك. حسن، ايش كاتب عن الوطن؟ والله هو الوطن، احنا طبعا كل وجداننا للوطن واحاسيسنا للوطن، ولكن اسمعك قصيدة كتبتها من حبي للوطن، عاتبت بها فاسمعك من ان شاء الله. وحيدوري اكيد هو احنا ان الوطن يعني فد محطه مهمه جدا بالنسبه للشعراء، وكتبنا لهواي يعني للوطن وللشهداء كذلك، شهداء الحشد الشعبي وشهداء العراق جميعا. ان شاء الله راح اقرا لك قصيده للوطن، ان شاء الله تعجبك وتعجب الجمهور ان شاء الله. اذا مشاهدينا الكرام راح نسمع قصيده من حيدر على الوطن. وصلت للصفر راح ارسم لكم طف، واحط صرخه رقيه وكل بواكيه، وحط جربة الكافل وحط حرق خيام، وسوي سواية بيكم ما مسويها. وصلت للصفر راح ارسم لكم طف، وحط صرخة رقية وكل بواكيها، وحط جربة الكافل وحط حرق خيام، وسوي سواية بيكم ما مسويها. القاعل بيها جيتوا اليوم اسوي قبور، وطم اجساتكم بالروس اغطيها، بعد ثار الحسين الهسة طالب بيه، ولعيد الطف عليكم كون أرد بيه، بعد ثار الحسين الهسة طالب بيه، ولعيد الطف عليكم كون أرد بيه، مو نجمة تعلق جربة العباس، مو نجمة تعلق جربة العباس، القاعل بيها حيدر لا تلاويه، عراقي عراقو من نهد حيل أمه شد أحزام، عراقو من نهد حيل أمه شد أحزام، بت الهور معروفة بنعاويها، منقولن يا علي منقولن يا علي وقت الأذان ارتاح، اللي يخون أرض الوطن ما يعرف وش بيها، ما عاتب المهرة ما عاتب المهرة الصعد مو خيال، ما عاتب المهرة الصعد مو خيال، على دق الرسن ما تكض رجليها، ما أخط الهدف ما أخط الهدف لو جبل يمي يطيح، أنا ابن الملحة زحمة شيلة أخطيها، أنا التارك لبصمة أنا التارك لبصمة بنص مضيف الكون، وانت اجدادكم روح اقر ماضيها، من سولف على السهر من سولف على السهر تخلص عيون الليل، ذيبوا على السواتر عين عاميها، ذيبوا على السواتر عين عاميها. حرقة حرقة بحضان الجفن نسفة حنين، حرقة بحضان الجفن نسفة حنين، وحتى بدموع اسمع الصوت الونين، انقفل باب القواف وضاع مفتاح المعاني، اطويت صفحات الاماني، والصبر بي الصبر بتش السنين وهم يعاني، صدفه كان القلم بس بحنين وهزكياني، وقال لي موجود الاماني، قلت لاماني يا اماني يا اماني، والوطن شو ما تحرر بعد هالواقف اسير، يا اماني والنفط باسمي تصادر واني ما املك حصير، يا قلم وضح لي اكثر، الأماني فلسفة تثير باها تشجن، وما عشت بالوطن لا مستحيل، قلبه حجمه صغير بشال الوطن، واحكي عن قاع العراق، ولو ذكرت تراب قاعك يا عراق بعد ما يكتب قلم، وبيتعان المحبرة بحضن قاعك غصة الموتة تصيح، ترابك يخضر جثث جثث لأن دافن كل شبر بي مجزرة، وشفت موت الطفل بالكاروكي جا وما نظر حضن أمه شاف المقبرة، ورجع حاجان القلم قال لي رجع ذكرياتك، ذكرياتي
ذكريات البيها حسرة ودمعة واهات ومواجع، تغمض عيون بحضن صوت المدامع. الطفل المعروف يرسم شمس تضحك، طير طاير، غصن وردة وقبب جامع. وطفل يرسم وردة بنص حديقة بصفها شارع. وعلموني شعلموني، علموني من الزغر أرسم مدافع وأرسم أنياب اليهود البي طامع. وعلموني أرسم بجندي يحفر بساس المواضع. وخلصت عمر بحرب، وخلصت عمر بحرب ولابس هدوم السواد، ولا تقل بأي حضارة، ولا مسلة ولا إمارة، ولا نفترض توجد حضارة. حط لي قانون مسلة يحق لي قانون النفط لو ضكني بجفوف الحصار. حط لي قانون مسلة يفرح أيتام الزغار، ليل خلصت العمر. حط لي قانون مسلة لحظة شوف أن نهار، وين عشتار وأكد، وين بابل وين سومر، يا بلاد الرافدين بعوز خلصت العمر كل هالسنين. وين سومر ما شفتها بأي حضارة، بس شفتها بلقب مرسومة بجقارة. وعلى باكيت الجقاير سومر الرسم الشعار، الله شاهد دفعة الشياب بأيام الحصار. مشاهدينا الكرام، وصلنا إلى محور الغزل، وهنشوف شعراءنا ايش كاتبين في الغزل. خلنا نسمع قصيدة حيدر وقصيدة حسن، خليكم ويانا. رد لرد حضنك لحد ما وش للحيل، رد لرد حضنك لحد ما وش للحيل، لا تكابر أعرف بيك أنت اشتاقيت. رد لرد حضنك لحد ما وش للحيل، لا تكابر أعرف بيك أنت اشتاقيت. ولا تقل لي إيه بعدك حضنش كم طير، شما أنتش على الريح ألاقيك شراع. خلصت عمره وياك كلمة يا ريت، أنا على بابك أنا على بابك كنت أحط روح متاع. وفر سوالف مال حباب البيت، وين الله وين الله ولقاك بحلم وصفا بيك، وين الله ولقاك بحلم وصفا بيك. وانطيق دمعه وضحكته واهس ليل، وين الله ولقاك بحلم وصفا بيك. وانطيق دمعه وضحكته واهس ليل، شجرانه شجرانه حن واشتاق واعطش لك ماي. كل هذا وانت منين ما قلبك نيل، معزب ولاق الضيف حتى بمكفاي. طبعا انا دل ارتاح من نشتم هيل، ما عندي واهس ما عندي واهس لكن من نصفا بيك. يرجع صباي ويرد كل ذاك الحيل، راح ابقى نطرك راح ابقى نطرك حتى لو جاي تكسيف. انا على فقدك انا على فقدك فحطت خلق الميل، والله على فقدك فحطت خلق الميل. حبيت اكون من صدق، ايش قد صعب هذا العشق، حبك بقلبه طفل من تنظر انا اختنق. قلب انا ما ظن يدق من خزره وحده انكتل. لا تقتل انت نفس ارجوك بي تحس، ما تقل لي لله اشتقل، انسانه وصفك قمت. حبيتك حبيتك ومن صدق، ايش قد صعب هذا العشق، حبك بقلبه طفل من تنظر انا اختنق. قلب انا ما ظن يدق من خزره وحده انكتل. لا تقتل انت نفس ارجوك بي تحس، ما تقل لي لله اشتقل، انسانه وصفك قمت، انسانه وصفك قمت. خبلني هذا النظر، ايش قد عيني شافت بشر، كائن مثلنا قلت، ايش ما غيرك انا شفت خارج نطاق الشكل. ورفعنا لجلك طلب، هايا وزير العشق وقع لي بؤسه ردت، ولزمه وبابك سرى، الحور جالك ركض والقمر همين تفض، والشمس نزلت بعد حسبالي دنيا غربت قالوا لي انت قبلت، والشمس نزلت بعد حسبالي دنيا غربت قالوا لي انت قبلت. وهسه وصلنا مشاهدينا الكرام الى محور الوجدان، راح نسمع من شعراءنا ايش كاتبين في الوجدان. كونك تمرني كونك تمرني بطيف اشدك علق، كونك تمرني بطيف اشدك علق، بالروح بلكت ما تهل دمعتي، عالفطره دور خاطر المنكسر رسمتني ذله على الخلق فشلتي. كونك تمرني بطيف اشدك علق، بالروح بلكت ما تهل دمعتي، عالفطره دور خاطر المنكسر رسمتني ذله على الخلق فشلتي. يوم رحت يوم رحت كل نفس ما ظل عدل، كل جسم مات وشيعوا جثتي. يوم رحت كل نفس ما ظل عدل، كل جسم مات وشيعوا جثتي. مربيه مربيه شوف وش كم قبر بالوجه، ما تعرف وش كم مقبره بوجنتي. ما قمت ميز الليل من القبر نفس المعاني انطبعت بصفنتي. كونك تمرني كونك تمرني بطيف اشدك علق، بالروح بلكت ما تهل دمعتي،
عالفطرة دور خاطر المنكسر رسمة نذلة على الخلق فشلتي يوم رحت كل نفس ما ظل عدل كل جسم مات وشيعوا جثتي مربية شوف اش كم قبر بالوجه ما تعرف اش كم مقبرة بوجنتي ما قمت ميز الليل من القبر نفس المعاني طبعا بصفنتي وكونك تمرن بجرح ما بي جرح بس رت اشوفك واهس ولهفتي ريشانة وانت اجتاف ما صرت لي ريشانة وانت اجتاف ما صرت لي وشلتك محنة والدة لعشرتي شايل لحسرة عادل تشنبخت بالليل اشور كيف اضح دمعتي للما يهزني ما اطيح الرطب للما يهزني ما اطيح الرطب بس اللي يشمني يعرف بقيمتي وقمتانا فسر الليل لا مو حلم قمتانا فسر الليل لا مو حلم قد ما حفظته وقلبت وحشته ما يسولف البلبل وذاع الغصن حطه بقفص وانت تعرف قصته ما يسولف البلبل وذاع الغصن حطه بقفص وانت تعرف قصته شايل بروحي فشلة المقبرة لو طبها شاب وتفشل بدفنته وحشة مسافر بيا ظلت إلك الما عنده صاحب يكشخ بدمعته الما عنده صاحب يكشخ بدمعته وشلتهن دمعة دمعة وكنت خايف على صورك لا يبللها الدمع وسكتة وما شكيت النار توصل لحد رجله ودوم ما يحكي الشمع وخيطتهن جرح يتبع جرح أشد واحد نزف واحد وبس واد الليل كان علي شاهد وبيها كنت أنا غشيم وانت مريت على باب وقلت لي بس رشهن ملح لحد ما ظل انفجرها ومات بعيون الصبح بس عفت لك ايد مفتوحة بكبرها بالمكان اللي بيه نتلاقى سوى الهوى كان يمر علينا يدير وجهه ويستحو ويمشي الهوى ادنا يمي شوف نعمة وما اشوفن بي حرام ادنا يمي وحتى اللي يسلم علينا ما نرجع للسلام وياك يا محلى السوالف مستحى عيوني يهدني وما اباوع للشفايف ومن اشوفك ترقص دموعي على طراف الرمش ماي وجهي روقاع وانا كاتن العطش ومن اشوفك ترقص دموعي على طراف الرمش ماي وجهي روقاع وانا كاتن العطش لكن عيوني شريفه وما اذكر مره صديت القفاك وين رايح يا قطار طولت كان هالمحطه وتارس السكه كذب ويا حمد شوف القلب يا حمد خاف ان يحبهم قل له مكروه اللي يحب يا حمد خاف ان يحبهم قل له مكروه اللي يحب مشاهدينا الكرام كل شاعر له قصيده قريبه على قلبه راح نسمع من شعرائنا قصائد قريبه على قلبهم وراجعين وياكم يبس عود اشواقنا ومات الخضار يبس عود اشواقنا ومات الخضار وانا ادرب غايتك تهوى البعد يا الخذية سوال في العالم بعيد اللي ينكر أيام العشق خلا يرد الروح باقت شم علق والصير إمام الروح باقت شم علق والصير إمام كثر ما بيها نذر يومي يشد كنت نقط لك وفى الحد ما خويت كنت نقط لك وفى الحد ما خويت وكنت تخفى براحتك فوق الزند شايل بروحي قلب حنيته طير الفاق طعم السيف لا يشتم ورد شايل بروحي قلب حنيته طير الفاق طعم السيف لا يشتم ورد تعرف بروحي نفس وتشم هواي لكن ريج انفاسك بريت يحد الأعمى بدروب العشق يحضله طيف يذوق طعم الشوف لو عينه تصد زحمة ترجع لبضحك وبروح ناي الهيج موقف كنت ابد ما مستعد الشمعة بالظلمة تعيش بنص دلال الروح بس يمت تحبهم تنسعد شايل بروح نبي يدور لغار وكون خيط العنكبوت اللي ينعقد من ينجدونك علي قلهم بخير الماي يسولف على الحضن يشبع برد والله ما محتاج لك
والله ما محتاج لك بسولة هاي، راح أظل مناطرك بس لا ترد، راح أظل مناطرك بس لا ترد. عفتنا وضاع عمري بيا محط تلقاك، عفتنا وضاع عمري بيا محط تلقاك، على وجه الخريف متاع يترجل، وقف ميلو بقيت تنطرك جناز، شيع ذكرياتك بيا من ترحل، يلم ضيعك حجاية بن السلف خرسان، بمحطة عيني أنطر بلك طيف انحل. عفتني عفتني وضاع عمري بيا محط القاك، على وجه الخريف متاع يترجل، وقف ميلو بقيت تنطرك جناز، شيع ذكرياتك بيا من ترحل، يلم ضيعك حجاية بن السلف خرسان، بمحطة عيني أنطر بلك طيف انحل. فحط خلق الدرب بس ما فحط ملقاي، العناكب بنت قلعة بنيتك وأندل، صفنا بداخلي صفنا بداخلي كسرت قلب الليل، من كثر الدمع جفنان أحس هدل، مو كل سجدة بيها تحقق المريود، تقص راس السنابل سجدة المنجل، قريت عيونك أعرف ماكو نية عود، وأنا مكابر قضيت سنيني لا أفشل، أصوفر أصوفر وكشخ بطعناتك وطرواك، بقفاي الخنجر أصلا عايش مدلل، لجلك جربت كل شانة ويا الروح، أعاند وانتفض واحتاج وتوسل، هجرك ما رحمني وصرت مثل الخيط، يفر بي الوقت لقمة بحلق مغزل، يفر بي الوقت لقمة بحلق مغزل. لك مو للغير صار قلبي وتدلل، وقل لك صار قلب ضيم وقهر وهموم، صار قلب كل هذا بسبب بعدك علي. إذن مشاهدينا الكرام وصلنا إلى المحور الأخير هو الأبوذيات. تدرش صار تدرش صار بعدك وانحت الماء يون وبسبب هجرك وانحت الماء، تدرش صار بعدك وانحت الماء يون وبسبب هجرك وانحت الماء، صرت فنان صرت فنان بعدك وانحت الماء، وسو الماء يصير بذندي. لوم براحتك لوم براحتك يا حيف يلام، تطشر عمر ما يشلون يلام، لوم براحتك يا حيف يلام، تطشر تطشر عمر ما يشلون يلام، شماتة وحسبت خوان يلام، وشفت جيش الشماتة يلوم بي. علت علت شمس الله بصرتك تظل كون، اش ما قللوا من شخصك تظل كون، علت شمس الله بصرتك تظل كون، اش ما قللوا من شخصك تظل كون، بيوم جفاك بيوم جفاك مو قلت لك تظل كون، لحد اخر نفس موجود بي. ما همني ما همني بليالي العوز يومات، ما همني بليالي العوز يومات، لي يوم ما اظن بالفرح يومات، يخيرون برحيلك كون، يوموت سنه منازع ولا فرقاك لي. قلبي قلب الكان ملكك ما تحسبه وعمر الضاع لجلك، قلب الكان ملكك ما تحسبه وعمر الضاع لجلك، ما تحسبه تعد تعد توصل بهامك، ما تحسبه لأن بيه بصمت مدخون بيه. دربك ظال دربك ظال، ظليت بشوف أثر ظال، إلي بحزام خصرك شوف أثر ظال، دربك ظال ظليت بشوف أثر ظال، إلي بحزام خصرك شوف أثر ظال، إلك خطيت كم ذكرى تعبر حتى الف عشرة، ذكرى وبيها أثر نبرة ذمة برقبة الشجرة، فياي ومن تباوع شوف أثر ظال، أثر شجرة وغصن ما باق بيه. اختل عقلي اختل عقلي ولحد الآن بيراك، وبد ما ضم لسرفة ديوم بيراك، اختل عقلي ولحد الآن بيراك، وبد ما ضم لسرفة ديوم بيراك، مشوا داسع لقلبي مشوا داسع لقلبه حيل بيراك، لحد ما خلطك ضلوع بيه. إذن مشاهدينا الكرام وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم من برنامج قوافي الشباب، نتمنى أن تكون نالت إعجابكم، وشكرا إلى الشعراء اللي كانوا ويانا حيدر الكناني وحسن العبادي، نلتقيكم إن شاء الله بحلقة جديدة، مع السلامة. Thank you.